بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا دخلتنا الماطلة، دخلتنا 70 و90 والميترا و60. المهم سومة ما شاء الله، سومة الله يبارك، سومة ما شاء الله بال garantie. بال garantie مريقلة. شحال تطلع حسين؟ 19. تطلع 19. سلام صحيح، تطلع 19 خوتي، تطلع 19. مرحبا بكم. كمان. كمان بارطاجيو لنا، ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. صح. هذه شحال السومة تاعها؟ هذه 70. هذه 70. شحال قلنا؟ 540. 540. زيد دير لهم remise حسين. نحفظهم. تاع راس العام، دير لكم remise تاع راس العام خوتي. هذه ها تطلع 19 خوتي ومريقلة. شابة deux faces تفصيل. مريقلة ها تطلع 19، ما كاش اللعب. ها ما تطلع لكش جيبها، ما تطلعش جيبها، خليها هاك، اطلقها ها خوتي. ها طلعت جهة شتاء، جهة شتاء وجهة ها. كان عندنا 200 كيلو، 5 كيلو كي تطلع مليح. هي في البلاصة تطلع، هي في البلاصة تطلع خوتي. شحال هذه؟ 540. دير لهم remise 520 هكذا، 520. هذه شحال كنت تبيع فيها؟ 640، 650 كان. 650. زيد نحي لهم 20 630 هكذا، صح 630. هذه كبيرة، هذه تاع الزواوله. هذه ندير لهم prix. شحال كنت تبيع فيها هذه؟ كانت 11 ونص. 11 ونص. 11 ونص. دير لهم remise مليون و50. مليون و50 هكذا، دير لهم remise مليون و50 1.60 خاوتي. اللي مخصوص ماطله يجي اليوم الخميس وغدوه ان شاء الله مول الجمعة نفتحوا حلين ان شاء الله. غدوه ان شاء الله حلين خوتي. هذه مليون و50 تاع نهاية السنة هكذا، راس العام. وهذه كانت 650، 630 و70 و70 كانت 540، 520. المهم كمية موجودة خوتي، كاينه كمية كاين. سلعه الله يبارك، سلعه ما شاء الله. امسيوها راني جاي، امسيوها ومريقله خوتي، ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. بارطاجيو partage عندهم cadeau، عطيت باينة باينة كل خطره، كل خطره كادوات كاين خوتي. صحاب partage، بارطاجيو تدو cadeau باذن الرحمن. ربي يحفظكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.